قضى هزيم الرعد على الإمبراطور المزيف جادر وأنقذ جوجو من ظلمه وقسوته، لكن فرحه بهذا النصر الكبير لم يكتمل، إذ اكتشف أنه تجاوز المهلة التي حددها له روجو. سيدي، هزيم الرعد قضى على جادر وسبقني بخطوة في طريق توحيد المجرة. نعم فعل ذلك، ولكن بعد انتهاء مدة الهدنة التي اتفقنا عليها مع سانغرا كوساي، وهذا يعني أن في إمكاننا أن ننفذ تهديدنا وأن نغزو ناكيرو ونستولي عليها ونجعلها مركزا لإمداد أسطولنا ودعمه، وبذلك تعوض الخطوة التي سبقك هزيم بها في طريق توحيد المجرة يا سيدي. ستكون أول خطوة ثم نتابع الطريق. نعم، والخطوة الثانية أن نجعل هزيم الرعد يستسلم مستغلين نقطة ضعفه التي لا يستطيع أن يقاومها أبدا. ما الذي تفكر فيه يا كوسيشو؟ سنأخذ الآنسة ريلا والآنسة سيموني رهينتين. ماذا تقول؟ سوف نستخدم هاتين الرهينتين وسيلة ضغط عليه حتى نجبره على الاستسلام. طريقة بشعة. انتبه يا كوسيشو، وإياك أن تلحق العار باسمي. نحن الآن في حرب يا سيدي، ويمكن أن نعدهما أسيرتي حرب، وهذا ليس بالعار. فهمت خطتك. إذن أرجو منك أن تترك لي تدبير هذا الأمر يا سيدي. حسنا. شاهين، لابد أن روجو سوف يشن الآن هجوما على ناكيرو، لذا سأقود الأسطول وأتصدى لروجو وأبعد خطره عن ناكيرو. أسطولهم كبير وهو في قوته الكاملة، أما أسطولنا فهو مرهق، لذا لا أمل لنا في الفوز. لكن يا شاهين، سوف يأسرون سيموني وريلا وقد يساومونني عليهما. لا تقلق، لقد تداركت هذا الأمر. ها؟ أرسلت صخر وتاسكي مع كوين إلى ناكيرو لإنقاذ الأنستين. يا إلهي، إنها مهمة خطيرة جدا. إنني أثق برجالنا، أعتقد أنهم سينفذون المهمة المطلوبة بنجاح. أرجو ذلك. أيها الرجال، ثقتي بكم كبيرة. صخر، أين سنجد الآنستين ولان؟ سنلتقيهم في منزل والد شاهين، يجب أن نصل إليهم قبل أن يمسك بهم رجال روجو. مهمة خطيرة، إذا وقعنا في أيدي رجال روجو فلن يرحمونا أبدا. تاسكي، ما بك؟ هل أنت خائف؟ إيه؟ لا أبدا، أنا لست خائفا. سنصير قريبا فوق ناكيرو، هيا استعدا لتنفيذ المهمة. حاضر. تاسكي، هيا. نعم هيا. إلى الجنود جميعا، خذوا مواقعكم وتأهبوا. سيدي، بعد قليل سيرانا العدو وسندخل في مجال رمايته. حسنا، تابعوا التقدم. هناك سفينة غريبة تتجه نحونا. ماذا؟ إنهم لا يردون على إشارة التعريب. لتستعد السفن للقتال. أيها القائد، لن نستطيع الصمود أكثر، فدعنا نتراجع. اصمدوا، لم يحن الوقت بعد. سيدي القائد، المسافة 10,000. حسنا، انعطفوا إلى اليمين ولنهرب منهم. سيدي، لقد نجحنا، سفن العدو تطاردنا. الآن دورك يا صخر. المطاردة مستمرة، أرجو أن ينجحوا في الهرب. نفذ القائد كوين مهمته، والآن جاء دورنا لننفذ مهمتنا. تاسكي، فلننقذ الآنستين ولان. نعم، هيا بنا يا صخر. هيا.
تريدنا أن نستسلم لك؟ أنت المسؤول عن ناكيرو وتفهم الوضع جيدا. قواتكم قليلة وضعيفة جدا، أما قواتنا فهي قوة كبيرة، أي أنكم لن تستطيعوا مقاومتنا. أنصحكم أن تستسلموا وإلا... لا داعي للتهديد. لقد هزم القائد هزيم الرعد جادر كما وعدتكم، أي إننا نفذنا القسم المتعلق بنا من الاتفاق. ولكنكم فعلتم ذلك بعد انتهاء المهلة المتفق عليها. لم نتأخر إلا نصف يوم، وهذا ليس بالأمر الكبير. بل كبير جدا. اسمع يا سانجراكوساي، حتى لو تأخرتم دقيقة لكنا سنعد ذلك إخلالا بالاتفاق ونهاجمكم. ولكن هذا ليس عدلا على الإطلاق. بل عدل. نحن لم نخل بالاتفاق، لكن أنتم لم تستطيعوا أن تفوا بما تعهدتم به. أنصحكم أن تسلموا لنا ناكيرو من دون مقاومة، وذلك حفاظا على حياة الناس. لقد انتصرتم والمدينة لكم. هذا جيد. إذا سوف نبدأ دخول ناكيرو حالا. استعدوا لذلك جميعا. يا إلهي، ما أصعب ذلك. ماذا تفعلن هنا؟ هل سمعتن كلامي؟ نعم، قوات روجو ستدخل ناكيرو الآن. هذا محزن جدا. فعلا محزن، لكن ماذا سيحل بنا يا سانجراكوساي؟ لا أظن أن روجو سيدعنا وشأننا. أرجوكن لا تقلقن، سأتدبر أمر إخراجكن من ناكيرو بأية وسيلة. كيف؟ وماذا ستفعل؟ في الوقت الحالي عليكن أن تختبئن في منزل أسرة دايكاكويا، وبعدها سأتصرف. بدأوا بالدخول. لقد فعلها وبأقصى سرعة. حسنا، دعونا نخرج من هنا حالا. هيا هيا. صحيح أنهم سلموا لنا ناكيرو من دون قتال، لكنني أخشى من بعض المقاومة، لذا سيطر على المراكز المهمة بسرعة. سانجراكوساي، افتح الباب وإلا فسوف نكسره. هرب. أخبرني بسرعة، هل عثرت عليهم؟ مع الأسف يا سيدي، هرب سانجراكوساي مع الآنستين قبل أن نصل إليهم. سيد كوسيشو، فهمت. أدرك سانك خطتي. توهو، اطلب إلى القوة البحث عنهم. اقلبوا ناكيرو حتى تجدوهم. حاضر. ما الأمر؟ نزلت سفن روجو وجنوده إلى ناكيرو. يبدو أننا قد تأخرنا. ماذا تعني؟ هل قبض رجال روجو عليهن؟ هل انتهى الأمر؟ لا أدري، من الأفضل أن نتابع طريقنا. نعم. لماذا تقف هكذا؟ تحرك! ماذا بكن؟ هذا مستحيل. لقد تأخرنا كثيرا ولم يعد بإمكاننا الدخول. ما الذي تقصده يا سانجراكوساي؟ هل وصل جنود روجو؟ للأسف، وهم يحاصرون منزل شاهين، وقد أصبح من المستحيل أن ندخل إليه الآن. هاي أنتم! ألم تسمعوا أن التجوال أصبح ممنوعا؟ من أنتم وماذا تفعلون هنا؟ نحن آسفون أيها الجندي الطيب، لم نسمع بمنع التجوال هذا. أنت سانجراكوساي؟ لا، أنا عابر سبيل ولست من هذه المدينة كلها. وخلفك الأنسة ريلا والأنسة سيموني، لقد عثرنا عليهم. لنأخذهم إلى القائد تيهو. المعذرة أيها الجنود. من أنت يا فتى؟
يا لنان! أحسنت يا أنيساريلا، أنت قوية حقا. الفضل للان لان. سيد إيسين، جئت في الوقت المناسب وأنقذتنا من أولئك الجنود. كنت خائفا جدا، لم أكن أدري ماذا سأفعل. لا وقت لدينا، هيا تعالوا معي. كان عليك أن تجد طريقة أفضل من هذه. آنسة سيموني، لا أحب أن أختبئ في تابوت. علينا أن نتحمل ذلك. إلى اللقاء يا سيد إيسين. انتبه، قد يعترض طريقكم بعض جنودهم، فكن حذرا. سأتدبر أمري، لا عليك. هل تظن أنهن بخير يا صخر؟ هذا ما أتمناه. ها؟ اختبئ. عربة جنازة. لقد أخافتني. سيدي، بحثنا عنهم في المدينة كلها لكن لم نجد لهن أثر. إذن فقد خرجوا من المدينة. لا تتوقفوا، ابدأوا البحث خارج المدينة. حسنا يا سانغراكوساي، سأطبق الحصار عليكم. توقف! سنفتش العربة. حسنا، تفضلوا قوموا بواجبكم. أنقلوا هذين النعشين إلى المقبرة التي خلف الجبل. حسنا، تعالوا افتحهما. لا يا سيدي، أرجوك، لا أستطيع. لماذا؟ لأن الميتين ماتا إثر مرض خطير معدن. إذا فتحنا التابوت فسينتقل المرض إلينا. وما هذا المرض أيها الرجل؟ مرض قاتل، من يقترب من رجل مصاب فيه ينتقل إليه المرض ويقتله. أنت تكذب. هيا افتح التابوت بسرعة. وهل تريدني أن أموت يا سيدي؟ سأفتحه حالا. هيا، ماذا جرى لك؟ لقد قتلتماني أيها الجنديان الأحمقان. لا تقترب مني. سأنقل إليك المرض. لا تهرب. يا أمي، توقف. أنت ممثل بارع جدا. لقد كان أداؤك مقنعا حقا يا سانغراكوساي. الخوف يجعل المرء موهوبا على الرغم منه. والآن سنترك العربة هنا ونصعد الجبل مشيا على الأقدام. هيا. اعذرني، ولكن يجب أن تبقى هنا الآن. عليك أن تصبر قليلا. هل أنت على ما يرام يا إيسين؟ صخر وتاسكي، ظننت أنكما من جنود رين. لم نقصد أن نخيفك. حسنا إيسين، قل لي، أين الآنستان سيموني وريلا؟ ليستا هنا، أخذهما سانغراكوساي وهرب بهما في عربة الجنازة. ها؟ هل قلت عربة جنازة؟ إنها العربة التي رأيناها. يا لكما من أحمقين، كيف استطاع أن يخدعكما بهذه السهولة؟ ماذا سنفعل الآن يا سيد توهو؟ أظن أنهم لم يستطيعوا أن يبتعدوا كثيرا. سنقوم بتفتيش المنطقة كلها. تحركوا. حاضر. متى سنصل يا سانغراكوساي؟ فلقد تعبت كثيرا من المشي. تشجعي يا آنسة، لم يبقى أمامنا إلا القليل ونصل. يا إلهي، انتهى الأمر يا سانغراكوساي. ارجعنا إلى الوراء قليلا. أمسكوهم. آنسة سيموني. أشارك. يا أمي، لم أنجح. لن أنزل لي
استسلموا وإلا قتلنا الصغيرة. أيها الجبان، هذا تصرف وضيع، اتركوا الصغيرة. سأعد إلى 3. إن لم ترموا أسلحتكم فسنقتلها. 1 2. أحسنتم، هذا أفضل لكم. أرسل إشارة إلى السيد كوسيشو، سيفرح بذلك كثيرا. حاضر. إنها إشارة. إذا أمسكوا بهم، لنسرع. هيا. ضاعت جهودك عبثا يا سانغراكوساي، فها قد استولينا على ناكيرو وقبضنا على الآنستين. لقد انتهى دورك الآن، يمكنك أن تستريح في السجن. هلا أرحت نفسك من التفكير في مصيري؟ من هناك؟ استعدوا للقتال أيها الجنود. ما هذا؟ استسلموا حالا. أحسنتما. تاسكي هيا. اقبضوا عليهما. اهجموا. سأريك. أحسن بطل. مرحبا. نهرب بسرعة. أيها القائد سانغراكوساي، أنا سعيد جدا لأنك بخير. شكرا لكما، لقد جئتما في الوقت المناسب. هيا بنا، دعنا نذهب. تاسكي هيا. حسنا. الحقوا بهم حتى لا يهربوا. اصعدنا بسرعة. أسرع أيها القائد. لا يا عزيزي، أنا لن أذهب معكم، بل سأبقى هنا في ناكيرو لأعتني ببعض الأمور. إنني قلق على السيد إيسين الذي ساعدنا كثيرا. أرجوك أبلغ القائد هزيم تحياتي وأخبره أنني لازلت جنديه المخلص. فهمت. إلى اللقاء. إلى اللقاء. لقد استطاعوا الهرب مني. أبلغ أسطول الحراسة بهذا الأمر. ساخر، سفن العدو تلحق بنا. ماذا؟ لا يمكنكم الهرب. توقفوا وسلموا أنفسكم وإلا سنطلق النار. توقفوا وإلا سنطلق النار. أحمق. سيقبضون علينا مرة ثانية. لا، لن ينجحوا. سأنطلق بالسرعة القصوى. يعتقدون أن في إمكانهم الهرب منا. الحقوا بهم بسرعة. حاضر. لقد اقتربوا، زد السرعة. إنها في الحد الأقصى. ها هي سفينة القائد كوين. هيا أنقذنا يا بطل. بعثروا الألغام الفضائية. ألغام فضائية، تجنبها. لم يعد ذلك ممكنا. هذه إحدى طرق حرب القراصنة. اقترب من المركبة الصغيرة بسرعة. حاضر. بفضل تعاون صخر وتاسكي وإيسين والقائد سانغراكوساي والقائد كوين، نجحت مهمة الإنقاذ، وأبعدت الآنستان ريلا وسيموني مع لان عن ناكيرو، وهن الآن في طريقهن للقاء هزيم الرعد الذي كان قلقا جدا عليهن. روجو احتل ناكيرو وأعلن الحرب على هزيم الرعد. هذه الحرب ستشهد معارك عنيفة،